لو ما كنت في سوبر ستار، كان في شي برنامج ثاني بتحب تكون فيه؟ كنت حب استوديو الفن كثير. هو نحن اصلا استوديو الفن هو اللي بلش، فكنت حب اوقف هيك قدام نجمه، غني منيح، يقيموني. انا بحب اسمع يا خيي اذا شو رايهم فيني. هلا كمان بحب اسمع رايكم، راي الجميع، لانه انا من العالم اللي بتقبل النقد وبتعلم من النقد، مش بزعل. وبتحدى كل الأعمار من السبعة حتى التسعين، شافوني وعقل النهار بقطع ايدي اليمين. وبتحدى كل الأعمار من السبعة حتى التسعين، شافوني وعقل النهار بقطع ايدي اليمين. انت ملك عادي هي كل منطقتي. طيب، كلمة أخيرة لمتابعينا عبر موقع انت وين انت واسرار ماجازين و Triple A. انا عن جد بتشكركم كثير، لانه هيدا الدعم اللي انتم عم تعملوه كرمالي ما بيتقدر بثمن. وشكرتكم انتم جميعا، بتشكر اللي عم يقروا الموقع، وان شاء الله يا رب اكون عم اقدم شيء وهن يكونوا مبسوطين بعد. طيب، إذا حبيت تقول كلمة لل fans تبعولك، شو بتقول لهم؟ بقول لهم انا بحبكم فحبوني بالمؤاخذة.